بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم أيها الإخوة الأحباب في هذه السلسلة والتي سميناها خلاصات تاريخية، نستعرض فيها بعضا من دروس وعبر وعظات التاريخ لنرى كيف يمكن أن نحل مشكلات هذا الواقع وأن نستشرف المستقبل من خلال التاريخ. بداية كلنا بنستفيد بالتاريخ، أي إنسان بيستفيد بتجربته الشخصية في حياته الشخصية القصيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. أي إنسان ناجح ما بيكررش الغلط الواحد مرتين. حتى في الشركات والوظائف، إذا بتفتح بتدور على وظيفة بتلاقي شركات بتطلب موظفين ذوي خبرة 5 سنين 10 سنين، أقل من كده أكتر من كده. كل ده معناه إيه؟ معناه إن التجربة التاريخية مؤثرة في حياة الإنسان، وإنه لابد بالنسبة حتى للشركة إنها تاخد موظف ذو تجربة تاريخية في هذا الموضوع. طيب، المشكلة إن الحياة الإنسانية في بعض التجارب فيها أطول من عمر الإنسان، يعني الثورات، تجارب النهضة، تجارب السقوط، سقوط الحضارات، سقوط الأمم، نهضات الأمم، كل دي تجارب أكبر من عمر الإنسان الصغير. فلذلك قيل: من وعى التاريخ في صدره أضاف أعمارا إلى عمره. فبتضطر البشرية أن تنظر في سير وتواريخ الأمة نفسها أو تواريخ الأمم السابقة أو المغايرة لكي تخرج منها بخلاصات لمشاكلها الحالية. طيب، هنا يجي سؤال: يا ترى مش ممكن نحل مشاكلنا بمجرد التفكير العقلي والبصر العقلي؟ ومهما كان الإنسان ذكي وعبقري ممكن يتجنب أخطاء يقع فيها حتى لو لم يطالع هذا التاريخ. والإجابة ببساطة إنه كان ممكن الشركات تعمل كده، بدل ما تجيب موظف خبرة 10 سنين أو 20 سنة بمرتب عالي جدا، تعمل اختبارات ذكاء للموظفين حديثي التخرج، وبدل ما تدفع المرتب الضخم تدفعه على 10-20 موظف من ذوي النبوغ والتفوق العقلي، ولكن اللي ما عندهمش خبرة تاريخية. كون إن ده ما بيحصلش، ده يدل على إنه التجربة التاريخية لا يمكن أن يقوم مقامها مجرد النبوغ والتفوق والذكاء العقلي. ممكن يجي هنا سؤال ثالث، إنه الإنسان أحيانا وإحنا بنقرأ التجارب التاريخية نجد أن التاريخ يعطينا علما لا يمكن تحصيله أصلا بمجرد النبوغ والذكاء العقلي، يعني حاجة خارج قدرات ونطاق العقل البشري. نضرب على ده مثال: أبو سفيان، انتوا عارفين لما النبي صلى الله عليه وسلم أرسل إلى هرقل رسالة تقول: من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم، أسلم تسلم، وهذه الرسالة المشهورة. هرقل أرسل جنده لكي يأتوا إليه بأحد هؤلاء العرب الذين منهم النبي صلى الله عليه وسلم، فأتوا له بأبي سفيان، كان في تجارة وقتها إلى الشام. هرقل ولأنه يدرك التجارب التاريخية للأنبياء سأل أسئلة محددة جدا، وبعد هذه الأسئلة قدر يحكم هل النبي ده فعلا هو النبي صادق مرسل من عند الله، ولا هل النبي ده كاذب. سألوا 11 سؤال محددين. إيه هم؟ قال له: كيف نسبه فيكم؟ هل كان من آبائه ملك؟ هل قال بهذا الذي قال به أحد قبله؟ فهل يكذب؟ فهل يغدر؟ من اتبعه من الناس، ضعفاؤهم أم أشرافهم؟ يزيدون أم ينقصون؟ هل يرتد منهم أحد سخطة على دينه؟ هل قاتلتموه؟ وكيف كان قتالكم إياه؟ وبماذا يأمركم؟ هذه الأسئلة المحددة لما أجابه عليها أبو سفيان أيقن هرقل أنه رسول الله حقا، وقال له: لو أنك صدقتني فيما تقول فإنه سيملك ما تحت قدمي هاتين. مهما كان هرقل ذكي ونابغة وعبقري، لو لم يكن عنده هذا العلم بالتاريخ وهذه التجربة التاريخية في تاريخ الأنبياء، عمره ما كان ممكن يطرح هذه الأسئلة المحددة، وعمره ما كان يقدر من الإجابات يعرف هل النبي صلى الله عليه وسلم نبي من عند الله حقا أم لا. في هذه السلسلة والتي سميناها خلاصات تاريخية هنحاول نثبت أن التاريخ أحيانا ضد المنطق، وأن مش كل حل يبدو طبيعي ومنطقي وعقلي هو حل صحيح بالضرورة، وكذلك مش كل حل مستغرب ومستنكر بالميزان العقلي والمقياس العقلي ممكن يكون غلط.
التاريخ بيثبت لنا أحيانا أن الحل الصح مستغرب ومستنكر في العقل، وبيثبت لنا أحيانا أن الحل الغلط تاريخيا وواقعيا ممكن هو يكون المتوافق مع المنطق. وعلشان كده ما ينفعش نقدم على أي مشروع أو تجربة بدون أن نحصل الخبرة التاريخية المناسبة لها. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.